السلام عليكم الغزالة ديالي. راه وحده سميتها 360. السلام عليكم، انا عيط لك فاطمه. فاطمه، مرحبا الغزالة ديالي. مرحبتك ليا خالتي، جاك المخوار فن، تبارك الله ما شاء الله. شريتو ب 16 100 من خبازات. حتى انا من مهديه. ودابا فين المشكل اللي عندك باش تقولي انا من مهديه؟ لا خالتي، درت واحد الغلط و ندمت، ندم معايا الحال حيت درت واحد الفعلة خايبة الصراحه. المهم انا راجلي واحد الايامات باللي ماشي anormal. المهم بدا كيدير شي تصرفات غرابين. هضرت مع واحد البنت صاحبتي، قلت لها كيهضري معاه، شوفي شنو تحت راسو. علاش كتعطيو النمرة ديال، علاش كتعطيو النمرة ديال رجالاتكم لصحاباتكم؟ خالتي راني ندمت والله. بنتي سمعي ليا، راه ديك البنت اللي كتقولي لها جربي لي راجلي، راه الا مشى معاها في الخطة تزعط فيه وتولي باغا عليها. علاش اللي علاش كتجربوا رجالاتكم وتعطيه النمرة ديال اقسم بالله تتاخذوا لك، يولي عاجبها في التفكير وكل شيء. كملي لي. خالتي راه ندمت والله القسم حتى ندمت. صافي دابا شي شهر ولاو منسجمين بزاف. ما كنصيفط ليها انا كتقطع عليا، كتقول لي كنهضر مع راجلك، بلاتي ونهضر معاك انت نقول لك شنو كاين دائما. وبغيت نصارحو ولكن ما قدرتش خالتي، والله ما قدرت. ويلي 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 على المسخوطه، واش ما قدرتش خالتي والله. ربي على الكبده. دابا انا ما قدرتش نقول ليه راه انا اللي قلت لا تهضر معاك ولا شي حاجه. ويلي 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 ويلي، خرجت على محالة. واش والده معاه ولا مازال؟ لا مازال. ويلي على المسخوطه، ويلي على المسخوطه، ويلي على المسخوطه، ويلي على المسخوطه. شتي قلة العقل، داتولك ما عقلتش عليك. دابا كنبقى نصوني ونصيفط ليها ما كتجاوبنيش، كتقول لي سيري سيري. دابا انا اللي معاها سيري، كتقول لي سيري وبركا معاها. باغا نعاود. كيما سمعي لي شنو غديري. قول له ويلي شنو سميت صاحبتك، بلا ما تقولي سميتها انا نقول سميتها. ويلي عرفتي اش قالت لي مريم اللي كنت صحاب ليا صاحبتي؟ قالت لي يلاه انا وياك نقصروا مع واحد الجوج. يقول لك هو عليا كتقصر، نقول له عاد عرفتها، عاد عرفتها كتقصر هذه السيمانة وخفت نقولها لك. قالت لي يلاه نقصروا بجوج، قول له انا نبلوكيها. اويلي بغات تديني نقصر مع الرجال، راه هي كتقصر. هذا هو الحل. اويلي يا خالتي، اها غرقنا غرقنا تغرقها، بغات تدي لها راجلها. شوفي قول له ويلي ماشي بنت الحرام من فعيله ديك مريم اللي كانت صاحبتي. يقول لك مالها؟ قول له هذيك السيمانة اللي فاتت قالت يلاه نقصروا في واحد الدار مع شي وحدين، وانا نقول لها ماشي حشومه عليك انا مرت الراجل. قول له بغات تديني عند الرجال باش يبلوكيها ويكرهها. ويلي وحدي ويلي ويلي ويلي. نخاف تقول لي هي اللي قالت لي نهضر معاك، هي اللي عطاتني النمرة ديالك. ماشي مشكل، خليها تقولها هي، خليها تقولها. قول له لا ما عمري شفتها ما كنعرفهاش. قول له قالت لي يلاه نقصروا مع شي رجال، قول له بغات تخرج لي على محالي. ويلي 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 ويلي، ها هي والله العظيم فايته دايرة وحده في اسبانيا، قالت لها كي جربي لي واحد تعرفت عليه وهي تزوج به. قالت لها اختي الصراحة جينا مع بعضياتنا. قالت لها غدرتيني؟ قالت لها لا ما غدرتكش، انت كنتي عم صاحبه معانا تزوج بي على طاعة الله ورسول الله. قالت لها ولكن حتى حنا راه تصاحبنا كنا باغيين الزواج. قالت لها واختي انايا معايا قال بغا المعقول، انت كان معاك عم صاحب. اويله صاحبتي واش دابا انت عم صاحب معاك وشاكه فيه وعطياني رقمه وبغى معايا المعقول ونضيعو، تديه وحده اخرى؟ عبرات عليك الجيفه. ويلي وحدي على غدايدي، ويلي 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 ويلي. انا والله حتى ندمت اخالتي والله. ما كرهتش. تقدري تعيطي لراجلك نتلاقاو معاه انا وياك؟ اه خالتي. عيطي له واجي عندي، نقول له شوف وليدي حبيبي مرتك كتحماق عليك، راه تلاقات مع واحد، حشمت نقول ديك الكلمة، مع واحد الخانزه، راه قالت ليها بالعاني راه نجرب لك راجلك وبغات تاخذك ليها وراه مولفه بهذا الشيء. دريه تشبه لك. انا راه باقا كندخل، انا راه باقا قلت لك كنقلب على المشاكل. قولي لي الحق خالتي، انا باقا كنقلب على المشاكل. انا راه تنتريش في هاد القنيطره ولا نتريش عاد. عافاك خالتي. خالتي والله خالتي انا ما قنيطه ما خليت حد يقرب لك خالتي، عزيزه وغاليه والله. مسكينه دريات، واش نعاونها ولا لا؟ راه هما كيقولوا عاونيها، في الاخر يقولوا لك خرجتي عليها. واش نعاونها ولا لا؟ عاونيها خالتي. شوفي فيا خالتي، غدا في الصباح تلاقاي معايا. فين نجيو عندك؟ فين ما جيت، وانا نصيفط لك دابا، دخلي عندي في الواتساب نصيفط لك فين ساكنة. غدا اجي عندي المحل انت وياه وغنهضر معاه قدامك. واخا خالتي، الله يخطيك، شكرا بزاف خالتي. الله يسهل عليك الغزالة ديك. حضيو راسكم، حضيو راسكم، حضيو راسكم. البهلوله داتو لك لالاك، ويلي وحدي على غدايدي. هاكي جربي راجلي، هي داتو ليها كتقول لها قطعي قطعي وكتبلوكيها. ويلي وحدي. دخلي عندي الواتساب. ويلي على غدايدي، ويلي ويلي وحدي. هاكي جربي ليا راجلي، هي داتو لك اللي عارفالو. ما تبقاوش تعطيو نوامر د رجالاتكم للبنات. هاكي جربي ليا راجلي، ها هي دارت فيه العين، رمات فيه العين، هي خداتو ليا. يلا ويلي على غدايدي. السلام عليكم بنتي. السلام خالتو الدايسية، عرفتي شحال وانا كنحاول باش نهضر معاك، راه اكثر من شهر. مرحبا الغزالة ديالي. الدايسية. مريم مريم بلاتي، مريم مريم حيدي compte privé ونطلعك، ما عنديش كي نطلعك. بدا يا بنتي. خالتي الدايسية، انا عندي مشكل كبير مع بنتي، عندي بنيته وحده. شحال عندها؟ ودابا البنت دابا عندها 14 عام، وهاد البنيته انا والدها مع اجنبي، انا عايشه في واحد البلاد. المهم so هاد البنيته مني كانت صغيرة وهي ما كتقبليش العائلة ديالي، كيجيو عندي زيارة من المغرب ما تتحملش تشوف فيهم. نتوما في دولة اوروبية ولا دول الخليج؟ لا لا، دولة اوروبية. ايه. تصوري كيجيو تصوري البنيته عندها 18 شهر ياك، تتكون جالسة معايا مع ماما، وشوية كيجيو عائلة باها، وكتبنيه 8 شهور 18 شهر باقي ما عارفاش شنو، كتقلب وجهها علينا بحال ما كتعرفناش، تولي كتخنزر فينا. واش انت هذا بنتك وهي عندها عام ونص كدير هاد الفعل؟ والله شاهد على ما اقول. شكون اللي ربى فيها هاد العنصرية؟ ما عرفتش، داكشي تيجري ليهم في الدم، تيجري لها في الدم، انا ما فهمتش والله ما فهمت. المهم دابا البنت ولات عندها 14 سنة. واش شوفي هذاك الاب اللي واخده انت قاوري، راه هذاك الاب القاوري راه كيكون كيدير شي فلاشات كيعلمهم لبنته من الصغر. لا هو ديما كان تيعلمها زعما بلادي، امك بحال جبتها من العروبية، امك بحال جبتها هادي، وتيقول ديك الهضرة ديال الضحك الكبيده. ما كايناش الضحك، وسط الضحك كاينه القراية وكاين المعاني. شتي انا كنكره بنادم اللي كيدير راسو كيضحك معايا وهو كيفجل ليا. يعني كيعطيها ليا صحيحه. كاين هذا النوع هذا، بالعافاك بلاتي، كاين هذا النوع هذا من اخبث الناس، من اخبث الناس. مازال اللي خبيت وكيكرهك من البعيد تسناي منه اي حاجة، ولكن كاين هذاك اللي كيكون قريب عليك وكيزعم عليك وكيفجل لك عيب الفن وكيبغي يوصل لك شي حوايج وكيعطيهم لك بالضحك. اكفس الناس هو اللي كيبغي يفجل لك ويعطيك المعاني ويدخل لك غير بالضحك، ووسط هذاك الضحك كاين الفقصه وكاين الغيرة وكاين الطاعون وكاين الامراض. وكنكره داك النوع انايا، كنكرهو. ولا يجيبك حتى لحدا الناس ويدير راسو كيضحك معاك وهو كيفجل لك. شتي راجلك كان غير بالفن كيقول بنتو يا صغيرة هاد العروبية هادي ديال امك جبتها من هنايا جبتها من هنا، ربى فيها العنصرية. راجلك اللي خرج لك على بنتك. وبقيت صابره خالتي، صابره شو شحال دابا 15 عام على قبلها، ما بغيتش نطلق وما بغيتش نفرقها مع باها، وانا يتيمة ما عندي حتى حد. ولكن انا هي هذه باش نقولها لك، انا بخيري، عندي فلوسي والدي اللي خلاو ليا، ماشي عواله عليه وماشي عطاله عليه وما محتاجاش ليه، زعما عندي ديوري في المغرب، عندي كلشي ديالي، ماشي باش هاد النقطة ماشي انا جالسة على الحكا زعما جالسة. هو اللي جابك، اسمحي لي عافاك مع احتراماتي، هو اللي جابك لاوروبا؟ لا جيت نقرا. جيتي تقرا وخديتي الكاوري؟ خديته. شحال فايتك من عام؟ ايوا الا قلت لك هادي غادي تسخفي. لا ما نسخف والو، انت راه عندك الديور في المغرب وباك لاباس عليه وباك هو هراكا والمشيش. مات الله يرحمه، مات والدي الله يرحمه. خلالك اللي تحرق ما يتم. شحال فايتك من عام؟ بيني وبينه 28 عام. ناري، شتي هاد النوع هذا، انا وكان كانت حدايا ندير لها بحال هكا من عنقها. فكرتني بوحده حارقه 3 سنين ولا 4. هبطت ملي صوبت الوراق وهبطت، قال لي بابا: انت بخير وخميرك قاعدي هنا، علاش غادا لاوروبا؟ وانا قلت ليه: لا بابا، هذا الخمير والخير، عندنا الديور وعندنا الفيلات. وضاربه الراجل فايته ب 28 عام، انا اللي شارفه منها ما نديرهاش. شوفي اختي، ديك العياقه وديك الفياقه وداك التحرميات ديال عندنا الديور، انا ما واش درتي الديور من ظهره؟ لا لا لا، اللي خلاو ليا والديا، اللي خلاو ليا وخلاو والديا. والديك. وانتم اختي اللي لاباس عليكم مجعورين، علاش لا لا لا، هاد السيد ما عنده حتى حاجه. لا لا، هاد السيد ما عندوش. وشكون هي؟ بلاتي بلاتي. عليا. ايوا قربينا ليك، شكون اللي يخليك تاخدي قاوري فايتك؟ انا غنقول لك باش تفهميني. انا توفاو ليا والدي عندي 14 عام. بقى حاضن عليا عمي. ياك؟ آه. فاش وصلت 18 عام مشيت نقرا، ياك؟ هاد السيد كان كيقري في الجامعه، ياك؟ انا شفت فيه بحال باش داك الحنان اللي ما عنديش. انت من اللي ما دابا عمرني انت دابا باك ما بان لك عفن بلاد النصارى، القاوري زعر بان لك بحال باك. ما عرفتش كيفاش وقع ليا، والله ما عرفت كيفاش وقع ليا. ما كانوش الرجال قد عمك اللي رباك. انا في المغرب ما كانش عندي علاقات، ما كانش عندي علاقات، كانت عندي المدرسه، الدار، الدار، المدرسه. صيفطوني باش نمشي. ودابا بان لك بحال باك القاوري، القاوري بان لك بحال باك. سلم، حيت هو سلم ديك الساعات وهذا، وجاني فيه بحال عرفتي، جاني بحال هو ولا عائلتي. هايلي هايلي هايلي، غير بشوية عليك، غير بشوية عليك. انا وحده لاباس عليهم، خلي لها باها اللي يتحرق ما يتم. ما نظنش غتشوف راجل فايته ب 28، ب 30 عام. واختي والله الا شفت فيه. وشوفي، انا اللي هزاه وانا اللي دايرة كل شيء هنايا، ماشي هو تيصرف عليا. بغيت كي تفهمي هذه النقطة باش ما تقوليش صابره عليه تيصرف عليا، انا وراه ما هادشي تيصرفش اللي عليا. زايد فاقصني. ما كيفاش انا كنصرف على القاوري ومربي ليا بنتي فيها العنصريه؟ كل شيء من عندي وبنتي فيها العنصريه. وبغيت نمشي دابا وصلت لا نقول لك شنو وقع لي هاد الايامات باش تفهميني. so ملي كبرات هاد البنت تنمشي معاها هكذا للمدرسة وداك الشيء، ما تتبغينيش نبان حداها في المدرسه، ياك؟ شوية ولات كتغير. لا لا، ماشي تستعر مني، non، ولات تجيها الغيرة مني. قالوا لها صحاباتها: بنتك حسن، امك تتبان حسن منك. ما بقاش كتحملني من 12 عام، تتقول لي ما تجيش عندي. تمشي نهزها مدرسه تقول لي وقفي ليه بالطوموبيله ليه. هادشي بادي من الصغر، بنتك عنصرية بحال باها. عنصريه. المهم باش كملات هاد الايامات، شي 4 ايام هادي، تخاصمت معاها، زولت لها التليفون ديالها، وهي تنوض مشات ليا للبيت ديالي وهي تجبد ليا كاع الميك اب، كلشي هرساتو، كلشي هذا، خوات ليا فيه الماء. المهم شي تخربيق، زعما الميك اب تيتباع تيتشرا، تمشي نشري عاود. ولكن هاد البنت ولات صافي خارج السيطرة ديالي. ومن المشكلة باها تنقول ليه هذا الشيء، يقول لي: راكي حمقى، راكي حمقى اللي دايرة عقلك في البنت. ونقول لك واحد الكلمه. هو الحماقة انا شفتو فيك من نهار طلعتي عندي، هي راه حمقى، راه حمقى. انا جاتني اغرب histoire سمعت من نهار تزاديت. الله. وخلى لي الديور وخلى لنا الاراضي وحنا لاباس علينا، وانايا توحشت با والقاوري فايتني ب 30 عام، شميت فيه ريحه با وانا اللي كنصرف عليه. بلا ما تقوي لي، فقصتيني، الله يرحم لك الوالدين. وانا شميت فيه ريحه با، وانا انا غنشم ريحه با في القاوري، با مغربي قح عروبي عنده الاراضي مسكين، غنشم انايا ريحه القاوري، نشم فيه با وانا اللي كنصرف عليه. ياك استاذ جامعي الكبيده ديالي. لا، ما يقدرش يعيشني في المستوى اللي انا بغيت، اللي انا موالفه. داكشي علاش هو كان ساكن في appartement، انا عيطت ليهم قلت لهم صيفطوا لي الفلوس شريت دار، فهمتي؟ هادشي بغيت نفهمك. واخا هو استاذ، شحال كيشبر كاع في العام؟ شحال؟ مع احتراماتي، ما بيناش فيك تا bourgeoisie لا من صوتك، لا اقسم ضحكتيني يا الحاجه، ضحكتيني يا خالتي. بلاتي، زعما الحاجة عطاتني الحاجه. لا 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 لا. بلاتي يا كبيده، مرت الحاج، مرت الحاجة الكبيده، مرت الحاج، مرت الحاج. آه نعم. اسمعي مرت الحاج، فيك التناقض بزاف. لا لا، ما فهمتينيش، والله غير ما فهمتيني. والله تفهمتك. ما عرفتش نخرج. بالله تفهمتك. ومرت الحاج تصنطي ليا بنتي. لا لا، ماشي راجلي، ماشي حاجه، لا. انا ماشي حاجة بنتي، انا ماشي. غير سمحي لي، غير زهقات ليا معاك. ماشي مشكل، غير سمعيني. واش عمر شي واحد، انا ما ولفتش الديور في اوروبا، انا صيفطوا لي دارنا باش نشري الدار، هو ما يقدرش يشري الدار. عارفه استاذ جامعي في اوروبا شحال كيشد؟ ومنين شحال قلتي تيشد؟ so، منين قلتي so، انت واقيلا في بريطانيا ولا في الميريكان ولا في الانجليز، ياك؟ لا، في بريطانيا، في l'Angleterre. برافو عليك، في l'Angleterre. ملي قلتي so عرفتك انايا بانك في الانجليز، في l'Angleterre. شريتي الدار في l'Angleterre ومسكنه معاك الاستاذ. عارفه استاذ في l'Angleterre شحال كيشد؟ استاذ من جامعي. عندك. 150,000. لا، من 150,000، 150,000. من عندك انت اختي اللي عارفه كلشي. 150,000. وانا اختي 150,000. سمعيني، انا جاتني غريبه، غناخذ واحد الراجل فايتني ب 30 عام وكنصرف عليه وحيدته من دار الكرا ومسكناه، جاتني bizarre حيت كنشم فيه ريحه با وعندي عقده. والله هادشي اللي وقع ليا، يقدر جاتك bizarre ولكن ماشي هادشي غير اللي وقع انا ليا. راه شوف، كلشي هنا جاتو. خالتي، سمعي خالتي الدريسيه، شوفي عافاك، نعيط لك في الخاص ونهضر معاك فيديو وتشوفي هاد الشيء باش تشوفيني واش زعما، حيت انت بحال جاك الشك. لا، ماشي غير انا. بلاتي بلاتي. تسناي. الدريات، نتوما المقلدات، اللي جاها الشك تكتب اه، اللي فيها جاها الشك تكتب اه. كتبوا لي اه، اللي جاها الشك تكتب لي اه. كلشي. انا قلت لك شوفي الكاميرا بلاتي. بيناتنا، شوفي الكاميرا non، non. بيناتنا نبين. اسمعيني يا بنتي، اسمعيني يا بنتي. نعم خالتي. كلشي كاتب اه، كلشي. هانتي si. وخالتي. si اه. ها هما كاتبين لا لا، انا كيبان لا، لي جوج لا لا. طوبات. لا، شوفي شوف شحال من اه، شوفي شحال من اه. جوج طوبات اللي كيكونوا عندي في ال live مصيفطينهم خواتاتهم كيحلوا ال live، عندهم 400 في ال live. جوج طوبات اللي كتبوا لا، جوج طوبات اللي كتبوا لا. كلشي كيكتب اه، yes si، اه، yes si. دابا انا خالتي عيطت لك على المشكل، اش ندير مع هاد البنت؟ واخا حيدي من هاد الشيء اللي جاك فيه الشك، غا حيدي. ماشي الشك. دابا انا البنت اش ندير معاها؟ ماشي الشك، جاني bizarre، دريه مغربيه دارهم لاباس عليهم. وراه غادي- كلشي تيقول لي نفس الهضره. برافو عليك، اذا ماشي راه ما نلومكش، والله ما نلومك. برافو عليك، اذا ماشي la première fois ملي سمعتي هاد العجب. اه، راه انا صحاباتي هنايا فاش تنعاود ليهم تيقول لي لا لا، هزي حوايجك ومشي في حالك وهذا وخلي ليه حتى داك البنت، راه هي راه هاد الهضرة عندك الصح 100%. برافو عليك. وعافاك شوفي، انا مزاوقه فيك، غادي نكتب لك في الخاص، الله يعطيك الستر ما جاوبيني وشوفي بعينيك عافاك. ساره. ساره، غنهضر معاك هنا انا، ماشي في الخاص. طلعتي ليه الطنوش. واخا حيدتيه من ديور الكرا وسكنتيه في الدار ديال الملك ما بانش فيه. لا. هذا ما مسلم ما والو، لانه كان مسلم غيعلم لبنتك حوايج زوينة ماشي الخايبه. علمها النرجسيه، طلعتي ليه الطنوش، علمها فيها الميز العنصري. يعني البنت ما كتحملش العرب. اه، ما تتحملهمش، والله العلي العظيم. واش بانها الدريه صميمره بحالك ولا جات بحالك وما كرهتش تجي بحال باها زعر؟ كيكونوا هاد البنات بحال هكا. بنتك زعره ولا؟ كاين هاد الهضرة. لا، انا بيضة وهي سمراء، هذا هو المشكل، انا بيضة وهي سمراء. يعني شابه لباها واخا قاوري. اه. انت واخده قاوري ولا واخده شي واحد سمر؟ هو عنده جنسية اخرى وجا وتزاد في الانجليز. ماشي جا وتزاد، انا كاملين عائلتي تقريبا مزيودين في المانيا. منين هو الاصل؟ هو ماشي انجليزي، ماشي انجليزي، والديه ماشي انجليزيين. من الكوت ديفوار؟ لا لا، ماشي كحلين، لا لا، هو من باكستان. باكستاني، عمرها عليك. عمرها عليك. دابا فين وصلتي معاه دابا ملي دارت 14 عام؟ دابا قلت لك هرست ليا داكشي وانا صافي طرطق ليا القلب ديالي وبغيت وتنقول نمشي في حالي ونخليهم. ما تقدريش. وحيت انا حيت ضيعت عليهم 15 عام، 15 عام والله الا ضيعتها عليها باش نبقى مقابلها. سمعي، نقول لك واحد الحاجة بنتي، نصيحة غادي نعطيها لك. ما كيمكنش لينا ولادنا ولدناهم من كرشنا نسمحوا فيهم، خصوصا دريه مراهقة عندها 14 عام. بنتك ماشي ما كتبغيكش، بنتك شاده معاك العكس فترة المراهقه، وفترة المراهقة ماشي غا بنتك، حنا كاملين ولادنا كيولي الدم تسنانهم هما والديهم. فلهذا عندك تمشي وتخلي بنتك، اياكي ثم اياكي ثم اياكي. الدرس ديالنا حنا كأمهات نوقفوا مع بناتنا في السراء والضراء. بنتك في عندها فترة المراهقة وما كايناش شي بنت كتكره امها، راه نهار اللي تخطايها عاد تعرف بالقيمة ديالك. قعدي مع بنتك وقردي مع بنتك وسايسي مع بنتك، راه كيولي فيهم واحد الجهد في المراهقة ما تقدريش عليهم. ايوا الله يعطيني الصبر، حيت ما راه بيخرج تمشيش. ليا العقل. ما تمشيش. اما اللي كيقول لك صاحبيها، هادو ما عندهمش الاولاد. هذه كنقر عليها انا واتحمل المسؤولية كامله. كنتحداك بنتك في فترة المراهقة تبغي تقرب ليك وتصاحب معاك. لا لا، ما بغاتش، ما بنتك بغات. برافو عليك بنتي. بنتك في فترة المراهقة كتولي انت هي العدوه اللدوده ديالها. علاش؟ كتكوني جميع النصائح اللي كنتي كتعطيها وكتقول لها اياكي ثم اياكي ثم اياكي، هما اللي كطيح فيهم. عندك تصاحبي راه غيضحك عليك شي واحد، كتكون صاحبه ولا كتكون كتشاطي مع شي. عندك تمشي مع البنات اللي كيكميو غيخرجوك للطريق المنحرف، هذوك البنات اللي كتمشى معاهم. عندك ديري وتفعلي. يعني في فترة المراهقة كتولي انت هي العدوه اللدوده ديال ولدك. هذه غير une période وكتفوت. اما ما كايناش شي بنت كتكره امها، راه كتفوتهم. عقلي، بنت كتفوتها فترة المراهقة تولي انت هي حياتها. مصابه ودي، مصابه. أقسم ضيعت عليها بالله. عمري وبقيت هنايا على قبلها. اما اما زعما صراحتي الزواج ندمت عليه. ساره اختي، هذه اللي بغيت نقولها لك، هذه النقطه. فقستيني وعصبتيني. لا يفقسك، لا يفقسك اخالتي، لا يفقسك. لا لا، فقستيني. سمحي ليا بزاف. لا بالعكس، اللي نوريك شنو اللي فقسني، راه حياتك. كاين اللي الا كان غيخرج شي واحد يخرج هو ونعيش بنتي ما بيني وبين باها. اما باش انا نشري هي لاصقه في باها، لاصقه في باها، لاصقه فيه. سمعي، بالعكس. فين الشي يخرج تبعو. باغي سمعيني، وتبعوه هناتك. المهم ما نهربش انا من الدار، نبقى في داري معززه مكرمه. وهذاك السوري قلتي ولا منين؟ لا، باكستان. هذاك الباكستاني يمشي يكري الدار ويدي بنته. علاش؟ راه غتسكن معاه وغتجي عندك وقدام هاد الناس. كنتحداك الا ما جاتش عندك. ايوا مصاب. انا ما غاديش نسمح في بنتي ونخرج من الدار، انا غنبقى في الدار ونخرج الباكستاني. علاش؟ لانه هو اللي ربى فيها الكره والحقد والعنصريه. وإلا بغات تمشي عند باها قدام هاد الناس، اقسم بالله وكنحلف بالله اللي خلقنا كاملين، يا حتى غتمشي عنده وغتعنق وتشبع وتقنع وتشبع وترجع عندك. شتي الا ما رجعتش عندك كنتحداك قدام هاد الناس كلهم بنتي. صافي خالتي، صافي خالتي، هادشي اللي غندير. نخرج انا راس الحربه. شتي انا راس الحربة اللي هو راجلك الباكستاني هو اللي نخرجه، اللي عنصري وعلمها العنصريه، ما كتحملك لا انت لا تصيلتك. صافي خالتي. بقاي في دارك معززه مكرمة وهو يخرج ويمدح دراعو ويمدح جيبو وفمو لي واسع خرج عليه، تمشي معاه البنت. وانا قدام هاد الناس اقسم بالله يا تا غتمشي مع باها. حاجة وحده ما نقول لها لا فينك لا اجي. عيشي حياتك، عيشي حياتك normal. راه كنعطيك احسن نصيحه. واحد المراة عيطت لي كتبكي، قالت لي عتقتيني، الله يعطيك الصحه. اكبر traiteur، ما نقدرش، اكبر traiteur في اوروبا عيطت لي كتبكي، بنتها سمحت فيها ومشات عند صاحبتها سكنت معاها. قالت لي دريسه شنديك، ما تبقايش تسولي فشي فاش تبع باها وتقول بغيت نمشي مع با. قول لها سيري حبيبه، جمعي الماليطه وسيري، عندك تشديها. صافي. ما غدوز حتى سيمانه ولا جوج ولا ثلاثه، غتجي تجري عندك باكية وقدام هاد الناس، وقدام هاد الناس كنقولها لك. صافي واخا خالتي. عندك تبكي وتقول لا بقاي معايا سمحتي فيا، ما تبكيش. لا لا، انا راه وصلت واحد لهذا، قلت بغيت نمشي في حالي ونرجع في حالي غير للبلاد، صافي. علاش غنمشي في حالي؟ عندي داري. شاريها لهم كلشي، الله يعاون. non non، عندي داري معززه مكرمة شاريها بمالي الحار، مالي الخاص، نقرد محلي معززه مكرمه، ويمشي يكري يدي بنته. صافي خالتي. برافو عليك. الله يعطيك صحيحتك. وملي تمشي مع باها عندك دير انا ولادي. لا لا، غنصبر. كيقول لي ولدي ماما نمشي، كنقول له راه ماليطك وسير. ما بقيت كنشد شي واحد. اياكم ثم اياكم ثم اياكم، اللي هز حوايجو وقال لك نمشي، قول له سير حتى يقنع، تقنع وتشبع وتجي باكية وتجي مطيعه، وديك الساعة غتجي بحال الضيفه، غتبقى ماما عجبك الحال، ندير هاد الحاجه، نحيد هادي. صافي خالتي. انا اللي كنقولها لك عن تجربه، انا اللي كنقولها لك عن تجربه، عقلي وانا كنقولها لك. وقولي قالتها الحاجة الدريسيه. يا قلت لك القد. والله يوصلك داك المقام وقت ما بغيتي، وقت ما ارتحت لك خاطرك. يا الله يسهل عليك. غتصيفطيني انت، قالت لك وقت ما بغيتي غتصيفطيني. قلت لك وقت ما بغيتي وتستاهلي كل حاجه، قلت لك وقت ما انت اللي ترزق لك. شوفي، خرجي راس الحربة من الدار، خرجي راس الحربه. صافي، شكرا خالتي، الله يعاونك. السلام عليكم البنات. الله يسهلك الغزالة ديالي. تخرج راس الحربة اللي كيحرش الدريه. La table marocaine، خالتي انا اكبر منافقه في هذا ال live، راه باينة فيك la table marocaine. خديجة مشات ما عرفتش. لا قالت لك بغيت الناس يعاونوني، انا ما كنديرش المعاونات. لا انا ما كنديرش المعاونات انايا. لا ما كان الدريات، باش نقول لكم واحد الكلمة، انا ما كنديرش المعاونات. بغيت الناس يعاونوني، انا ما كنديرش المعاونات. انا عارفين الناس ما كنديرش المعاونات. انا كنحل ال live ديالي، اللي عنده مشكل مرحبا. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام خالتي، كي دايرة؟ لاباس بخير؟ الحمد لله ربي يحفظك. خالتي عندي واحد المشكل مع خويا. ايه. دابا تقريبا 5 سنين باش جينا لاوروبا بالتجمع. ايه. المهم ماما مطلقه من بابا، المهم جا يعني عندنا غير ماما. جينا في الاول العام، في العام الاول كان الدري مزيان الله يعمرها دار، يعني كتشوفوا ولد زوين. ايه. واحد شوية ضرب واحد العام كان كيخدم هكا كيديباني، ضرب واحد العام شوية ولا كيخرج مع الدراري. ايه. يمشي يسهر، يجي حتى الصباح. شوية تبله، انا اول وحده عرفتو التبله بقوة ما قلتها لماما، قلت لها مي راه خويا راه تبله، ما تيقتنيش، حيت هو في الاول كان دري غزال، شوية بشوية ولا كيكمي، شوية ولا كيشرب، شوية ورجع كيدير جميع الموبقات كاملين كيديروا. ملي كنهضروا معاه كيقول لك انا ما درتش، انا واش شايفه عليا شي حاجة، لا عندك شي دليل جبديه ليا. المهم ولا كيطرد معنا في الهضرة شوية وتصر، ولا كيسبني، ولا ماما كتهضر معاه كيغوت عليها. ايه. صافي ماما شنو مشات ليه زعما بواحد الطريقة زوينة، ولات كتعامل معاه مزيان، كتقول له فهمتي، ولات كتعطيه صراحة، ولات كتعطيه الفلوس. ايه. الدري ولا كيخدم، ماشي ما كيخدمش، كيخدم كيتخلص الحمد لله، يعني في واحد الشركة مزيان. هذيك الفلوس ما كنشوفو منه الريال. من بعد ملي دازت المدة، حيت مبلي مش اي ملي دازت المدة لقينا انه هو بقوة ما كيحتاج داك الشيء، ولا كيتسلف من واحد البنك وفهمتي، وكيبقى يزيد عليه في التريطات. يعني ملي كيتخلص كيديو ليه خلصتو كاملة، كيخلص عاوتاني كيرجع يتسلف من عندهم. صافي حتى الدري عينيه صافي مشى. شوية دازت واحد المدة، ماما كانت مشات لل compte ديال البنكه ديالها، لقاتها هز ليها الفلوس، كان غير شهر واحد هز ليها فيه 1.5 مليون بلا الخلصة ديالو هو. ناضت ماما بلاتي دازت معاه. كملي لي. قلت لك، قالت له خرج عليا، صافي هو جمع حوايجو وخرج. انا بقى فيا، قلتها صافي، قلت لماما المسامح كريم، ومشيت جبتو للدار، طلب منها السماحة. عاوتاني دار نفس المشكل. عاوتاني ناض جرات عليا. انا ديك المرة ما تبعتوش، صافي خليته مشى، وشوية دوز واحد اليومين ورجع لراسو، رجع للدار. صافي بقى هكاك لحد الان هكاك. الفلوس كيشدها كيخسرها، ماما مبقاش كتعقل عليه، يعني صافي عيات من مشاكله. وليت غير انا كنعيت ما ندير معاه في شرا واحد الطوموبيل، كان دار واحد ال accident وبسبت هذاك ال accident باش شرا الطوموبيل، اما هو ما يجمع حتى شي ريال باش يشري شي طوموبيل. هذيك الطوموبيل ولا كيتخلص المازوت ديالها عليا انا اللي كنخلصولو. وفهمتي انا عييت ومبقيتش قاده، وماما صافي عيات منه، صافي ما بقاتش باغاه. انا عييت اخالتي، ما بقيتش قاده في مشاكله، حيت كيدير غير الكحله في الزحله. شوفي نقول لك يا حبيبه واحد الكلمة، اي دار فيها الصباغ والضباغ. واحد الانسان راه كاملين كنقولوا ويلي هذاك الدري خويا كان الله يعمر ليه الدار والتبله، هو مبلي. انت واخا تعطيه ما عمر غتسدي له ديك الخويه، لانه هو ديما مبلي وديما خصو الفلوس. بعدي منه، وهو ما حدك انت كتعاوني هو زايد فيه، ما حدك انت كتعاوني هو زايد فيه. بعدي منه، خليه يوقف على رجله وخليه يجيبها على دراعو، وبعدي منه وخليه منه من بينه وبين امك. انت مجوجه؟ آه. ديها في راجلك ووليداتك. باقا ما مشيتش عند راجلي، باقا ما مشيتش عند راجلي، انا مع دارنا حاليا. خلي لك السفلى بنتي باش تمشي لداركم، وبلا ما يتبعك عند راجلك. سمعيني عافاك، وبلا ما يتبعك عند راجلك ولا يجي عندك لدارك، راه غيبقى يسعى راجلك وغيجبد لك المشاكل. نصيحة واحد بنتي القضية. كنقولها لك، كتسمعيني ولا لا؟ دابا سمعتك مزيان، بغيت غير نستفسر معك واحد القضية، واش ديرها ولا لا؟ حيت راه ماما قالت لي غادي، لا، قالت لي غنجري ما عليك. تقوليش لي الحلول حسناء، ما تقوليش لي الحلول. انا قلت لك الحل، بعديه من داركم راجلك وبعديه من فاميلة راجلك. راه الانسان اللي كيكون بلي ما كيعقلش على راسو، راه نهار اللي غيضيع الفلوس غيجي يدق على راجلك. بعدي الاتساع وخليه منه لامك، بينه وبين امه. حيدي الاتساع، نصيحة كنعطيها لك من القلب ديالي. شكرا بزاف، شكرا اللي بزاف. هو مبلي وخدام يمشي يشري البلية، اللي قد على البلية يشريها. شحال قدك غتعطيها بنتي؟ والو، انا صافي عييت والله. شحال قدك بنتي غتعطيه؟ وها انت غادا رايحة، ياك؟ ها انت غادا رايحة عند راجلك، واش غتبقاي تاخدي من راجلك وتعطيه؟ ما تقدريش. بصح. متفقه معايا ولا لا؟ متفقه معك، هضرتك كاملة على حق. برافو عليك بنتي. شكرا بزاف على حيت هذاك الانسان اللي كيكون بلي، حنا اللي كنعاونوه يتبلى، حيت كنبداو نعطيوه كنبداو نعطيوه كنبداو نعطيوه، الله يعفو عليه، ولكن خليه يعرف بان فلوس البلية يعرف منين يجيبهم، لان الا بديتي كتعطيه ديما غيعول عليك، وإلا عول عليك فين ما تخص من البلية غيدق عليك، وانت يا بنتي غتروحي عند راجلك، ما بغيناكش تطلقي. شكرا بزاف، والله يخطيك، الله يخطيك. الله يسهل عليك. ماما كاش قالت لك؟ امين، شكرا. ماما قالت لي حتى هي، ماما قالت لي غنجري عليه، صافي، قالت لي نهار غتمشي بحالك انت غنجري عليه. حنينه الا كان كيعذبها، حاجة وحده اللي يمكن لك تعاوني خوك، تديه لل centre ديال الادمان، هذيك هي المعاونه اللي تقدري تعاوني شي واحد مدمن، تديه لل centre. اما باش تعطيه الفلوس كتخرجي عليه، لان انت كتعطيه الفلوس هو كيزيد يتعاطى. شطني. هو كشطك اختي، شتي ما عمرك غتربي الريش، لانه هو فوقت ما عطيتيه غيتبلى، غيشري البلية، فين ما عطيتيه غيشري البلية. اذا النصيحة كنقول لك انايا، الله يعفو عليه، الا باغا تعاوني خوك ديه لل centre ديال الادمان، ماشي تعطيه باش يشري الحرام وتعطيه باش يشري البلية، راه كتخرجي عليه. يلا الله يسهل عليك. شكرا الغدا بزاف. ديالك. شكرا يلا. بزاف، شكرا. يلا. سلام. شحال من بلاتي عافاك، شحال من وحده كتبغي تعاون خوها كتعطيه الفلوس، ما تعطيش الفلوس غيشري البلية. الا باغا تعاوني خوك ديه للمركز ديال الادمان يتعالج وما يبقاش يدور بالبليه. اما امك اللي كتقول لك غنجري عليه من الدار، هي عارفه علاش، لان ملي كتوصل ديك المرحلة فاش كيكون باغي يشري الممنوعات كتجيه الحالة كيتكرفس على امك. ما كايناش شي ام كتبغي تجري على ولدها من الدار، الا كان داك الدري كيعقرها في صحتها وكيبكيها ومن حقها. السلام عليكم. عليكم السلام بنتي. السلام خالتي، عافاك خالتي، بغيت غير نسولك واحد السؤال الا كان ممكن تنصحيني، الله يجازيك بخير. مرحبا بك بنتي. خالتي، انا دابا تقريبا 8 شهور باش جيت لاوروبا عند راجلي، ودابا تقريبا واحد 3 شهور حملت، ومني حملت كنت جالسة tranquille حتى داز ليا حاشاك الماء والدم. المهم انا حتى اول تجربه ليا ما فهمتش شنو واقع. مني مشيت للسبيطار، انا يلاه جيت اليوم في الصباح من السبيطار، يلاه طلقوني presque واحد 4 ايام وانا في السبيطار. Alors مني جيت هنا للدار داروا ليا، مني مشيت للسبيطار داروا ليا curetage وقالوا ليا comme quoi بلي راه عادي، راه في اول حماله كيوقع هادشي. عافاك خالتي، بغيتك غير تقولي لي واش normal، واش قالوا لي الحماله الجاية تقدري تولدي عادي، بغيت غير نقول واش normal هادشي اللي وقع ليا. دابا واش ولدتيه ولا درتي؟ لا خالتي، انا درت 3 شهور ومشي و3 شهور كنت جالسة في الدار، داز ليا الماء والدم، ومني مشيت للسبيطار قالوا لي راه تقريبا شي 2 سيمانات والنمو ديالو متوقف في كرشي. Ce qui fait داروا ليا curetage وبقيت واحد 4 ايام وانا في السبيطار. بغيت نعرف خالتي غير واش فايته تصادفتي مع هاد الحالة شي نهار، وعافاك خالتي غير قولي لي شي نصيحة ولا شي كلمة باش هذا هو ال défaut اللي، سمعي، هذا هو ال défaut اللي كديرو. انا ماشي دكتوره، ما عمركم تسولوا ناس عاديين، راه كاينين ناس مختصين في ذلك، كاينين des gynécologues اللي هما اللي غتسوليه. عافاك دكتور واش عادي، واش فايته كتوقع، شنو سميت هادي، واش fausse couche. انا ماشي دكتورة نصيح. اما تقول لك شي وحده انا طرات ليا، انا وقعت ليا، هنا فين كتخرجوا على ريوسكم. الدكتور ديالك، لان راه يقدر يكون le problème اللي عندك انت. ماشي هو اللي عنده وحده اخرى وماشي هو عنده وحده اخرى. استشاره طبيب مختص. انا لست بدكتوره، انا لست بطبيبه، انا لست بفرمليه، انا لست، انا غير امراة. الى عندي نصائح عادية نعطيهم لك، اما الدكتور هو اللي ينفعك بنتي. ونصيحة ما عمركم ما تقول لك وحده انا طرات لي في المرحوم، قالت لي وحده يا ويلي راه ما عنده والو، راه راجلي كان مريض وراه هو كيجري، راه هو كيجري تبارك الله. وبقيت متبعة الناس كنقول له ويلي راه محمد جارنا تا هو كان بحالك، ما كايناش كان بحالك، تقدر تدرك نفس البلاصة ولكن المرض اللي عند هذاك ماشي هو اللي عندك انت. عندك الحق، كلامك على الصواب، الله يرحم لك الوالدين. تقدر وحده تقول لك راه انا بحالك، حتى علاقة يقدر يكون داكشي اللي عندك ماشي هو اللي عند الاخرى. انا نصيحة هاد المسائل هادو ما تطلعيش عند عباد الله، لا انا لا وحده اخرى، حيت حنايا ماشي دكاترة وماشي gynécologue، حنايا غير اناس عاديين. اعطانا الله تعالى شيئا من الفهمات وشيئا من المشاكل وشيئا من حل المشاكل. انا ماشي دكتورة، انا ماشي gynécologue، انا ماشي psychologue. نصيحة كنعطيها لك اللي انا كنشد مشاكل عادية بحكم تجربتي في الحياة. الله يرحم لك الوالدين. الغزالة ديالي. الله يرحم لك الوالدين، شكرا. الله يسهل الله يجازيك بخير. بحال شي واحد تيقول لك دارني هنا شريت سير وخرجوا لي الطبيب، واحد اخر تيقول له تا انا دارني هنا راه اللي نشرب. اويلي راه واخا ضرك هنا يقدر يكون ضرك فم المعدة، الاخر ضرو فم قلبه، راه واخا كتبان لكم نفس البلاصة. يعني non انا بحال هادشي كاينين دكاترة مختصين في ذلك. خالتي فين طحتي شنو وقع؟ لا ماشي طحتي اللين، non طفى لي التليفون، ها هو باقي طافي، طفى لي التليفون. انا صحابني كنت كنشارجيه وانا ما كنتش كنشارجيه. انا عافاك مرحبا. خالتي الله يعطيك الصحة على هذا الجواب. الحقيقة راه كاينين دكاترة مختصين. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلام خالتي، عافاك بغيتك تنصحيني على واحد الامر عندي في العائلة. مرحبا مرحبا بنتي. عندي انا واحد خالي وزعما ما بيني وبينه حتى شي حاجة، يعني ديما كنتعامل معاه زوين. مشى عند راجل الاخت ديالي هو يبدا كيشد بيا الهضرة. دابا ما قدرتش باش نواجهو او نقول ليه، مشى عند راجل، نقول ليه علاش قلتي ليا هاد الهضرة. بلاتي عافاك، راجلك مشى عند راجل اختك كيهضر فيك. خالي مشى عند خالك. لا خالي ماشي راجل. خالك؟ خالي. كملي. دابا خالي خو ماما مشى عند راجل اختي، مشى عند راجل اختي وكيهضر عليا، مشى عند راجل اختي وكيهضر عليا. اييه. وكملي. وانا دابا ما بغيتش نجبد معاه صداع، ما بغيتش نواجهو. نصحيني واش نواجهو ولا لا، نقول ليها شنو قلتي ولا نخليه؟ شكون اللي هضر الحركة بزاف؟ واش انتي عندكم الحركة بزاف بنتي؟ سمعتيني؟ نعم. عندك الحركة بزاف. دابا مزيان؟ انا بدلت البلاصة. برافو عليك. هاد خالك هذا خاصك تهضري معاه باش يسد فمو ويتعلم يحترم بنات اختو، باش تمشي يتجمع مع راجل اختك. هو شوفي ماشي خالك اللي قال بوحدو. نعم. خالك ملي كان كيدوي لا لا صافي دابا انا بدلت البلاصة. ولكن شكون اللي عنده هاد الصداع هذا كامل؟ هاد خالك ملي كان كيدوي راجل اختك ما كانش ساكت. شكون اللي جا قال لكم بان خالك دوا؟ راجل اختك قالها لاختك. ما كتسمعنيش، ما عندهاش connexion. هاد راجل اختك دوا هو وخالك عليك. هاد راجل اختك دوا هو وهاد خالك دوا هو وراجل اختك. عليك، يعني ارتاح ليه. لو كان ما ارتاحش ليه ما يتعاودش معاه. وكيفاش كنرتاحوا لشي واحد؟ هو اللي كيجبد لنا الهضرة. هذيك اختها الفعه، هذيك اختها ماشي بحالها، هذيك اختها حرايميه، هذيك اختها. ما كنحملش الراجل اللي يتجمع مع الراجل ويهضروا في شي وحده ويجي زعما الاخر يقول لمرته راه خالكم دوا في اختك. ما دوا معاك حتى ارتاح ليك، وما ارتاح ليك حتى جبدتي معاه الموضوع وانت وياه دويتو على ديك بنت اختك. يعني غنمشي نهضر معاهم بجوج، غندوي مع خالي. نهار اللي دوي مع خالك غيقول لك، ايصدمك، غيقول لك راجل اختك اللي جا كيتشاكى، هذاك اللي وصل لكم الهضرة راه هو اللي جا كيتشاكى. يعني الهضرة كتكون ما بين جوج الناس، الهضرة كتكون ما بين جوج الناس. هذاك خالك، هذاك راجل اختك اللي جا كيعاود لها كيقول لها خالك دوا في اختك، لو كان ما دواش هو وياه دواو بجوج، غير واحد ما هضرش والاخر جا كيوصل الهضرة لاختك. يعني ما تثقيش حتى في راجل اختك، ما تثقيش فيه.